اليوم جبت لكم glitch جديد او خدعة جديدة بببجي موبايل. طبعا الخدعة شلون تجيب scope 15. طبعا اول شغلة يحتاج لك سلاح خرط اللي هو اللي راح تركب عليه scope 15. ثاني شغلة يا شباب تختار اي sniper، انا اختاريت كار و M4. ثالث شغلة يا شباب تروحون تاخذون مخزن او mag لل M4 وتجيبون scope 3 و scope 8، الثمانية للقناص والثلاثة للسلاح الخرط. وبعدين يا شباب تذبون scope 3 وتذبون ال mag اللي مال M4 وتركضون، انتو دا تركضون تركبون ال scope وتذبون ال sniper كليته. بعدين ترجعون يا شباب تاخذون ال sniper تعينون بيه بعد ما راح يعيد تعبئة الطلقات. وراها يا شباب راح تعينون بال sniper تروحون لل M4 الموجود عليها scope 3 صار scope 15. اي حبيبي صدق لو ما تصدق scope 15 مثل ما شايفين يا شباب، والله العظيم هاي بدون اي مونتاج او مؤثرات مثل ما شايفين يا شباب. يعني فالشغلة كلش كلش رهيبة او glitch. فانصحكم يا شباب انكم ما تجربونه بحسابكم الحقيقي، جربوه بالتجريب، يعني بالتدريب، ولو انتم راح تتدربون عليه اكيد مؤكد تاكيدات. فالمهم يا شباب هذا glitch طبعا كلش خرافي كلش كلش، طبعا دا ينزل لنا هواي جليتشات. فالمهم يا شباب اتمنى عجبتكم هاي الخدعة واتمنى استفدتوا منها. اذا تريدون تنزلكم هيك خدعة تفيدكم بببجي موبايل، اتمنى منكم تحطون ال like وتشتركون بالقناة. وبس كان معكم عدنان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.